السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن إن الله عليم بما يصنعون أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من إن الله عليم بما يصنعون ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت
كذلك من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. ما شاء الله ما شاء الله. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. ما شاء الله يا مستشار. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. إليه يصعد الكلم الطيب والذين